بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حديثي معكم عن الأضحية وحكمها وفضلها. أما الأضحية حكمها سنة مؤكدة في أصح قولي العلماء، ويؤكد هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل هلال شهر ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي. وكلمة أراد أحدكم دليل على عدم الوجوب، ولذلك في أصح قول العلماء أنها سنة مؤكدة. وأما فضلها يكفي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تقرب المتقربون في يوم النحر أفضل من إراقة الدماء. ويستحب أن تكون هذه الأضحية أحسنها منظرا وأطيبها لحما وسليمة من العيوب وكاملة الأوصاف. وأيضا استحب بعض العلماء أن تكون هذه الأضحية بيضاء ذات قرون وتكون من الضأن. وقد ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الأضحية الكبش الأقرن. الكبش الأقرن. فكلما كانت هذه الأضحية غالية الثمن سليمة منظرها جميل وأطيبها لحما، كلما كان هذا أفضل. ونسأل الله أن يعيننا على ما يحبه ويرضاه، ونسأله رضاه والجنة، ونعوذ به من سخطه والنار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.